بسم الله. فيديو جديد النهارده معانا وعطل جديد. العطل ده ممكن يحصل في اي جهاز. عطل عام معانا جهاز اتش بي فيه مشكلة. الجهاز شغال باور وداتا زي ما احنا شايفين بشكل طبيعي. تيجي تنزل ويندوز بيحصل مشكلة، ولو الجهاز عليه ويندوز بيهنج او بيستك على اللوجو بتاع الويندوز، وفي نفس الوقت انت مش قادر تنزل ويندوز زي ما احنا شايفين، ولا قادر تعمل له فورمات، ولا قادر انك تنزل على الهارد بشكل مباشر. النوعية دي من الأعطال طبعا عطل عام ممكن يحصل في أي جهاز لابتوب. زي ما احنا شايفين الجهاز ادينا له أمر فورمات ثابت على الأمر ما بيتحركش. غيرنا الوصلة بتاعة الهارد أو الكيبل الخاص بالهارد. طبعا ده جهاز اتش بي بافيليون 2000 جي 6 2000. في وصلة للهارد اتغيرت، والهارد اتغير، الرامات اتغيرت، البايوس اتعمل له تحديث، البوردة طلعت بره الجهاز وجربناها بره الجهاز نفس الوضع. احيانا العطل بيكون بسيط جدا، ولكن بيحتاج منك الفحص او الفحص الظاهري للبوردة وللجهاز. ممكن تكون حاجة اول مرة تعدي علينا، ممكن تكون حاجة احنا مش متوقعينها تعمل المشكلة دي. احيانا الاعطال دي لما بنغير الحاجات اللي بتتلف بشكل كتير، زي الهارد، زي الرامات، زي المعالج، زي ما نشحن بايوس، زي ما يكون مثلا في مشكلة في التبريد في بعض النوعيات دي من الأعطال، العطل بياخدنا ناحية حاجة أكبر. ممكن تكون التشيبسيت فيها مشكلة، لأن التشيبسيت الانتل هي اللي بتتعامل مع الهارد، أو المعالجات الحديثة في أجهزة حديثة هي اللي بتتعامل مع الهارد ديسك بشكل مباشر. فأحيانا بيكون الموضوع أبسط من كده، ولكن محتاج منك فحص ظاهري زي ما احنا شايفين. سوكت الهارد طبعا مادام الهارد قاري بشكل طبيعي، والجهاز قاريه في البايوس وقاريه في مرحلة تسطيب الويندوز، سوكت الهارد او كيبل الهارد مش هيجي ببالنا قوي. اللي هيجي ببالنا تغيير الهارد، لو الهارد عليه باد سيكتور او الهارد فيه مشكلة ممكن يسبب نفس صورة العطل دي، ولكن سوكت الهارد مش هيجي ببالنا في النوعية دي من الاعطال. ولكن مع اللي انت شايفه ده لازم سوكت الهارد يجي ببالك، ولازم الخطوط بتاعة الهارد ديسك كمان تيجي ببالك. مش شرط يكون العطل جايلك سهل زي ما انت ما شايفه دلوقتي، ممكن يكون خطوط الهارد ديسك، خطوط الداتا بتاعة الهارد ديسك، نقل البيانات بين التشيبسيت وبين الهارد ديسك، يكون فيها مشكلة او فيها عناصر تالفة، او فيها انسكاب سوائل، او في مكثفات فيها تسريب. كل ده ممكن يعمل معاك نفس المشكلة دي. مش شرط يكون بسيط زي ما انت ما شايفه، ولو ان الموضوع ما كانش بسيط، لان احنا ما اهتمناش بالنوعية دي من الاسباب في الاعطال دي، لان الهارد قاري، فطبيعي انك مش هتشك في النوعية دي من الاسباب. فكان لي اسباب تانية الاولوية في النوعية دي من الاعطال، ولكن نخلي بالنا ونشوف البنات الخاصة بالهارد ديسك، سواء هي بنات مباشرة بيركب الهارد ديسك على البوردة بشكل مباشر، او في واصلة ما بين الهارد ديسك وما بين البوردة. زي ما احنا شايفين العطل على قد ما هو بسيط، بس ممكن ياخد منك وقت، وممكن ياخدك لمرحلة تانية من الاسباب انت في غنى عنها وفي غنى عن تضييع الوقت. زي ما احنا شايفين الجهاز هنبتدي نجربه تاني. وصلنا اليو اس بي فلاش بتاعنا وهنبتدي نجرب مع بعض الجهاز. العطل الحمد لله اشتغل، مفيش فيه اي مشكلة. اخد وقت ليه النوعية دي من الاعطال؟ لان السبب ما كانش منطقي شوية او ما بيجيش كتير، ولكن الناس تخلي بالها برضو، لان ممكن انت ترفض جهاز، ممكن تشك في الشيبسيت الانتل، او تشك في معالج من المعالجات الحديثة وترفض الجهاز لو ما عندكش الشيبسيت او المعالج دي، ويكون العطل اساسا اسهل مما تتخيل. فالناس تخلي بالها من الاسباب بتاعة الاعطال دي. زي ما احنا شايفين الجهاز هيشتغل معانا بشكل طبيعي، مفيش فيه اي مشكلة. طبعا اكتر اسباب النوعية دي من الاعطال من الهارد ديسك. احيانا وصلة الهارد ديسك ممكن تسبب نفس المشكلة،
وبايس الجهاز برضو ممكن يسبب نفس المشكلة، واحيانا الدي في دي ممكن يسبب نفس المشكلة. طبعا احنا بنقول الاسباب دي كلها بحيث اللي يتفرج على الفيديو ما يبقاش المعلومة او السبب اللي هو شافه في الفيديو هو اللي فيه افادة، بس احنا بنتكلم على الاسباب بشكل عام. احيانا لو البوردة راكبة بشكل غير سليم في الجهاز ممكن تسبب نفس المشكلة، فيفضل انك تاخد البوردة بره الجهاز وتجرب كده من غير اي ملحقات في البوردة. طبعا الكروت على البوردة الواي فاي والبلوتوث والكروت الملحقات اللي في البوردة كلها، كروت اليو اس بي ممكن تسبب المشكلة اللي هي السب بورد الخاصة ب بعض الأجهزة زي السوني مثلا بيكون في سب بورد ممكن تسبب معاك نفس المشكلة دي. وفي أعطال تانية بإذن الله هنتناولها في فيديوهات تانية. زي ما احنا شايفين الجهاز نزل له ويندوز مفيش فيه اي مشكلة خالص. اتمنى يكون الفيديو افادكم لو بالمعلومة، وان شاء الله اشوفكم في فيديو تاني على خير.